هاي contre-attaque، ما بغاتش الكره الوداد deux fois. Carton rouge très mérité. هادي بحال بيز دار الداودي، الداودي ما بغاتوش جوج كرات. خارج فرحان الداودي. عطاه حمرا للركراكي. ما عرفتش حمرا الثانية واش للوليد ولا للجاي. والله الا عطاه حمرا صح. حشومة عطاه حمرا صح. اش دار؟ خربقها. صافي وليد. هاد الكرة هذه. لكن دابا ضرب لداخل ماشي برا، لا برا ماشي لداخل. هادي très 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 over كيما كيقولوا.